شنو كتعرفوا على لادجيكتيف كاليفيكاتيف ولا كورد ديالو؟ الا مهتم بهذا الدرس بقى معايا حتى لاخر الفيديو وكنأكد لك انك غتفهموا مزيان. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم في فيديو جديد وفي درس جديد. الدرس اليوم هو لاكور دو لادجيكتيف كاليفيكاتيف. قبل ما ندوز للكو غادي نهضر في جوج ديال الحاجات. الحاجه الاولى، الا كنتي شفتي الفيديو ديال لادجيكتيف كاليفيكاتيف وقال لك تنطون راسك باللي راك فاهم الدرس، فكنبشرك انك ما غتكونش فاهمه 100%. علاش؟ حيت هذا الدرس هذا فيه جوج ديال الاجزاء، دونك هو درس واحد فيه جوج الاجزاء وهو كيقريوه لكم على اساس انهم جوج ديال لي لوسون. الدرس الاول هو لادجيكتيف كاليفيكاتيف، كتعرفوا فيه على لادجيكتيف كاليفيكاتيف والانواع ديالو. والجزء الثاني اللي هو ديال اليوم اللي هو لاكور دو لادجيكتيف كاليفيكاتيف. وبالنسبه للتلاميذ اللي جايين يتفرجوا هذا الفيديو ديال لاكور دو لادجيكتيف كاليفيكاتيف وباقي ما شاهدوش اولا ما فهموش وما شاهدوش الدرس ديال لادجيكتيف كاليفيكاتيف، غنبغي كذلك نبشركم ونقول لكم انكم ما غتفهموا حتى زفته في هذا الفيديو الا ما تفرجتوش في الفيديو ديال لادجيكتيف كاليفيكاتيف. دونك شنو غادي دير؟ غتعمل بوز لهذا الفيديو، غترجع لي فيديو في القناه وتقلب تقلب تقلب حتى تلقى الدرس ديال لادجيكتيف كاليفيكاتيف. شاهد الفيديو، فهم الدرس مزيان، وديك الساعه تقدر تلتحق بينا لهذا الفيديو هذا، وغادي بهكا غادي تكون فهمتي الدرس كامل. حاجه غنبغي نهضر عليها، غنوجه رساله لهذوك المسيميمات اللي كيتفرجوا الفيديو بوحديتهم وما كيبارطاجيوهش او لما تيشاركوهش مع صحاباتهم. وكذلك غنبغي نوجه الرساله لدوك المسمومين اللي كيتفرجوا في الفيديوهات كذلك وما كيبارطاجيوهش مع صحابهم. فغنبغي نقول لكم علاش تقراو غير بوحديتكم، علاش تفهموا غير بوحديتكم. بارطاجيو لي فيديو مع صحابكم، لي كوليك ديالكم ديال المدرسه ديال القسم، العائله ديالكم اللي عندكم في نفس المستوى، هكذا تشجعوا بعضياتكم وتكون استفدتي انت واستفد واحد اخر من غيرك. دونك هادشي اللي كنت باغا نقول. فرجه ممتعه، كنتمنى من قلبي تفهموا معايا. الدرس هو سهل بسيط، طبعا اي حاجه غادي نبسطها لكم باش هكذا يفهمها اللي تيقرا مزيان واللي عنده الفهامه شويه ثقيله. دونك كنأكد لكم كل شيء غادي يفهم الدرس ديال لادجيكتيف كاليفيكاتيف اي لاكور ديالو. نبداو الدرس على بركه الله. يلا نبداو على بركه الله. اول حاجه غنبغي نقولها لكم هي كاينه اون جينيرال اولا جينيرالمون كاينه قاعده اساسيه وحده، داكوغ، اللي خصكم تكونوا عارفينها على لادجيكتيف كاليفيكاتيف. ما غاديش نبقى نشرح شي حاجه اللي شرحها ديجا في الفيديو ديال لادجيكتيف كاليفيكاتيف. دونك لادجيكتيف كاليفيكاتيف بكل اختصار هو النعت، هو بالعربيه النعت. شكون كنعرفوا على النعت في اللغه العربيه؟ دونك النعت فهو بصفه عامه المعلومه الاساسيه اللي عليه انه يتبع منعوته في التذكير والتانيث والجمع. داكوغ، دونك هذه مفهومه. النعت كيتبع المنعوت ديالو في التذكير والتانيث والجمع. اش كيعني هذا الشيء هذا؟ يعني ان المنعوت الا كان مفرد حتى النعت كيكون مفرد، المنعوت الا كان مذكر حتى النعت كيكون مذكر، المنعوت الا كان مؤنث حتى النعت كيكون مؤنث. دونك داكشي العربيه ترجموه راه هو اللي بالفرنسيه. لاحظوا، نقراو القاعده ونشرحها لكم مزيان. دونك لاكور دو لادجيكتيف كاليفيكاتيف. نفهموا اولا شنو هو هاد الكلمه ديال لاكور. دونك لاكور شنو كتعني باختصار؟ دونك لاكور هي القضيه ديال الاسم الا كان مؤنث بالفرنسي كنزيدوه وإلا كان مذكر جمع كنزيدو اس، وإلا كان مؤنث جمع كنزيدو او اس. دونك هذه هي لاكور. داكور، دونك غنشوفوا لاكور دو لادجيكتيف كاليفيكاتيف. اللي خاصنا نعرفوا او حاجه واحده اخرى على لادجيكتيف كاليفيكاتيف انه كيتاكوردا. اش كيعني كيتاكوردا؟ هو يعني كنزيدو لو او الا كان فيمينان، كنزيدو لو اس الا كان بلوريال، كنزيدو لو او اس الا كان فيمينان بلوريال. دونك القاعده كتقول l'adjectif s'accorde, d'accord, s'accorde en genre et en nombre avec le nom qu'il qualifie. Donc هاد
لو نون كي كاليفي راه بالعربيه هو داك المنعوت، حيت الكلمه اللي كنعطيوها النعت، شنو هو النعت؟ هو الصفه. الكلمه اللي كنعطيوها الصفه كتسمى المنعوت، بالفرنسيه كتسمى لو نون كي كاليفي، الذي يصفه او لا ينعته. داكوغ؟ دونك قلنا l'adjectif s'accorde en genre et en nombre. شتي هاد الجمله دائما غادي تبقاو تقراوها، s'accorde en genre et en nombre، خاصكم تفهموها. يعني هاد l'adjectif كيتاكوردا en genre et en nombre. اش كيعني لو جونغ؟ لو جونغ هو واش هو ماسكولين واش هو فيمينين. دونك لو جونغ كنعنيو بها ماسكولين او بيان فيمينين، يعني مذكر او لا مؤنث. ما تكونوش كتشاهدوا الفيديو بيديكم فارغين، ضروري ورقه وستيلو، اي حاجه قلتها او لا كتبتها فونوتي. اي ان نومبر، لو نومبر هو العدد، يعني يا غادي يكون سانغولير او لا بلوريال، يعني يا غيكون مفرد واحد، بلوريال هو الجمع، يعني من جوج الفوق. دونك لادجيكتيف كيتاكوردا اون جونغ اي اون نومبر، يعني المنعوت الا كان مذكر النعت غادي يكون مذكر. لو نون الا كان سانغولير حتى لادجيكتيف خاصو يكون سانغولير. وحنا غاديين، هذه هي القاعده الاساسيه. Généralement, la marque du féminin est le E. Donc, اللي سبق لي شرحت لكم الفيمينين اللي هو المؤنث. كلمة إلا بغيت نردها مؤنثة غنزيدو لا E، كنزيدو E. Et la marque du pluriel est le S ou le X. و la marque ديال pluriel، pluriel هو الجمع. دونك كلمة إلا بغيت ندير الجمع ديالها غادي نزيدها يا إما S يا إما X، حيت كاينين دي نون اللي غنزيدو لهم اس، وكاينين دي نون اللي كنزيدو لهم اكس في البلوريال. نمشيو لدي زيكزامبل باش تفهموا اكثر. مثلا عندي اون بوتيت في، دونك اون راها ديجا عندها او ديال فيمينين، حيت الماسكولا ديالها هو ان واحد، و اون وحده. بوتيت، لاحظوا معايا بوتيت عندها او ديال فيمينين، يعني حيت الماسكولين ديالو هو بوتي صغير، وصغيره هي بوتيت. او علاش زدنا هاد او وعلاش زدنا هاد او؟ حيت لو نون هذاك المنعوت، لو نون ايت ان نون فيمينين، في فتاة، نون فيمينين، يعني اسم مؤنث. كنهضر بالفرنسي وكنترجمها بالعربيه باش هكا تفهموا. هادو راه كاين اللي كيبقاو كتسمعوا بزاف فيمينين بلوريال ماسكولين سانغولي ما كتعرفوهمش بالعربيه. دونك نون فيمينين هو اسم مؤنث، اذا هذا نعت وهذا المنعوت. في هو المنعوت، هو اللي نعتناه، عطينا واحد الصفه، هذيك البنت كيف دايره صغيره، دونك بوتيت. دونك في فيمينين زدنا البوتيت او بالاو ديال فيمينين، و اون ضروري غادي نزيدو لا اون، حيت ما يمكنناش نقولوا ان بوتيت في، اون بوتيت في. داكوغ؟ نمشيو دابا لهاد الجمله نديروها ان بلوريال. دونك ان وبلا اون كترجع في البلوريال دي. ردوا معايا، الا عندي لو او لا البلوريال ديالها هو لي، بينما الا عندي ان او لا اون البلوريال ديالها هي دي. عقلوا مزيان وردوا البال، راه الا قلتو اون بوتيت اس وفي اس راه اون راه سي فوت، راه خطأ، ما يمكنش ديروا اون، ديروا دي على حساب البلوريال. يقدر يطلب منك تحول الجمله للبلوريال. دونك دي بوتيت في، لاحظوا معايا شنو زدنا اس وزدنا اس هنا ديالاش ديال البلوريال. ندوزو للدوزيام اكزامبل، ان بوتي غارسون. دونك لاحظ ان بوتي غارسون، دونك ان ماسكولين سانغولير. شنو هو المنعوت؟ هو غارسون، لو غارسون، دونك هو مذكر مفرد ولا مفرد مذكر.
دونك حتى النعت لادجيكتيف اللي هو بوتي حتى هو مذكر ومفرد. الا لاحظتوا ما زدت او ديال فيمينان ما زدت اس ديال بلوريال. علاش؟ حيت المنعوت لو نون كي كاليفي راه هو مذكر ومفرد، ما عنده او ديال الفيمينان ما عنده اس البلوريال. هاد الجمله هادي نحولوها للبلوريال. دونك ان كيف ما قلت لكم غادي تولي دي. في ان وفي اون البلوريال ديالها هي دي. نمشيو للبوتي غارسون شنو زدنا لها اس ديال البلوريال. دونك هذه هي القاعده اون جينيرال. عامه كنعرفوا ان l'adjectif s'accorde en genre et en nombre avec le nom qu'il qualifie. كنزيدوها الفيمينان و اس كنزيدوها الفيمينان بلوريال و اس كنزيدوه البلوريال. داكوغ. دونك حد هنا غنحبس بسلامه سالينا. غنقول لك لا، كاينين حالات هما اللي غادي نشوفوهم دابا مهمين بزاف. كتكون فاهم القاعده ولكن ملي كتحط لك داك المثال كتردد ما كتعرفش واش ناكورديوه اولا ما ناكورديوش. دونك بقى معايا الاخر. لاحظوا معايا لو بروميير كا اولا الحاله الاولى اللي الا تحطات لكم يمكن لكم تحيروا فيها. مثلا دابا لا رègle كتقول يعني القاعده كتقول lorsqu'un adjectif qualifie plusieurs noms il se met au pluriel. دونك ملي l'adjectif ملي النعت كيعطي واحد الصفه ديال بزاف ديال الكلمات، كيعطي صفه بزاف ديال لي نو، دونك il se met au pluriel. نشوفوا لي زيكزامبل باش تفهموا اكثر. مثلا cette chemise et cette casquette sont très jolies. دونك هاد لا شوميز القميجه ولا كاسكيت زوينين بزاف. دونك جولي طبعا هو النعت، يعني عطينا واحد الصفه لديك لا شوميز ولديك لا كاسكيت. دونك حنا غادي نديرو هنايا غادي نشوفو غنديرو لاكورد. دونك اول حاجه نفكر فيها هي فينا هو لو نون او فينا هو المنعوت، فينا هو لو نون كي لا كاليفيي. دونك فينا هو لو نون اللي تكاليفيا. داكوغ. دونك فينا واش هي لا شوميز واش هي لا كاسكيت واش هما بجوج. في نظركم نتوما شنو غادي يكون؟ واش هاد جولي غير على لا شوميز اولا هاد جولي غير على لا كاسكيت اولا هاد جولي اللي هم بجوج؟ سيرو نيشان لو فيرب. شوفوا هنا عندي لو فيرب اتر. لو فيرب اتر هنا سون فاش؟ دونك ال سون. دونك هما بجوج الجمع. فوالا عرفنا انها بلوريال ياك. دونك غادي نزيدو اس ونشوف الحاجه الثانيه نتاكد منها واش هي ماسكولا اولا فيمينان، واش هما مؤنث اولا مذكر. لا شوميز ولا كاسكيت. دونك سيت من تشوفي سيت عرفوا ان سيت ان نو فيمينان، وهذا كذلك لا كاسكيت سيت ان نو فيمينان. اما لا واما كتشوفوا سيت اولا اون. دونك نو فيمينان. دونك قبل ما نحط الاس باردون غادي نزيد اس ديال فيمينان و اس ديال بلوريال. تفهمنا؟ كنوريكم كيفاش تتعاملوا، طريقه باش تتعاملوا مع التمرين. ندوزو لا دوزيام فراز. cette chemise et ce pantalon neuf sont lugubres. دونك لاحظوا معايا l'adjectif هو neuf، حاجه جديده. دونك cette chemise et ce pantalon neuf sont. لاحظوا معايا عندي sont. دونك هما بلوريال. دونك فينا هو لو نون اللي غادي نكاليفيوه؟ هما بجوجهم لا شوميز و لو بونطالون. نشوفوا دابا النوع ديالهم لو جونغ اي لو نومبر ديالهم. دونك حنايا عندي سيت شوميز نون فيمينان و سو بونطالون سي ان نون ماسكولين. يلا كيف غندير ليها؟ واش غنزيد او في نوف؟ واش غندير او اس ولا نحط غير اس؟ عندي فيمينان وماسكولين، عندي مذكر ومؤنث. دونك اسم مذكر واسم مؤنث غنبغي نقول لك ان المذكر هو اللي تيغلب. دونك واخا شوميز فيمينان غادي نزيد غير اس. داكوغ. دونك ما تجيوش تقولوا لي عندي شوميز وحده وعندي بونطالون واحد ما غاديش ندير الاس البلوريال. لا، وهي عندي هما بجوج. دونك البلوريال كيتحسب من جوج الفوق.
ردوا البال لهاد القضيه. ندوزو دوزيام كا. دونك لاحظوا معايا دوزيام كا، عقلوا على هاد لي زيكسبرسيون. الا بانت لكم في الجمل فلادجيكتيف ما كيتاكورداش، دونك il reste la règle كتقول il reste invariable. l'adjectif كيبقى invariable يعني ما كيتبدلش، ما كنزيدولوش او ديال فيمينان، ما كنزيدولوش اس ديال بلوريال. دونك لاحظوا معايا الا لقيتو coûter cher، parler haut، voir clair، tomber de rue، couper ras، sentir bon. دونك انا اختاريت هما كاينين بزاف، اختاريت لكم غير اللي تيتعاودوا بزاف كتلقاو في الجمل. دونك الا لقيتي هاد لي زيكسبرسيون دابا لادجيكتيف هو هذا شير، او، كلير، درو، غا، بون. ما نديرش لاكورد. نشوفوا ليكزامبل. غيست انفاريابل يعني كيفاش نقدر نقولها لكم؟ غيست انفاريابل لا يتغير، يعني ما كنزيدوش او البلوريال ديال باردون ديال الفيمينا وما كنزيدوش اس ديال البلوريال. شوفوا معايا لي زيكزارسيس اولا لي زيكزامبل. سي ليفر كوت شير. دونك لاحظوا معايا شكون هما اللي غاليين، شكون هما اللي شير؟ لي ليفر. ولي ليفر عندي اس فهي بلوريال، ياك متفقين عليها؟ واش ماسكولين او لا فيمينا؟ كنقولوا لو ليفر، دونك كتاب فهو ماسكولين. في هاد الحاله شنو خصنا نزيدو هنا؟ اس؟ نو ما غنزيدهاش. علاش؟ حيت عندي العباره كوتي شير، ها هي كوتي شير. من تلقاها في الجمله اس ما نزيدهاش، اس ما نزيدهاش، واخا لو نو عندي في البلوريال. ندوزو الدوزيام اكزامبل. لو فوازان est mécontent يعني الجار ما فرحانش. nous parlons au. دونك شكون اللي كيهضر بالجهد؟ حنا نو. دونك نو سي ان برونون بيرسونال بلوريال. خاصنا نديرو او اس و او بين قوس، حيت هاد نو ما عارفينش حنا واش حنايا بنات بلوريال بنات اولا بلوريال مذكرين، ولكن انا ما غنزيد او ما غنزيد اس. علاش؟ حيت عندي العباره ديال parler au، ها هي parler au reste invariable ما كيتبدلوش. داكوغ؟ عقلوا معايا مزيان. ندوزو للتروازيام كا. اخر كا غادي نشوفوها هي لادجيكتيف دو كولور، يعني النعت كيعطيني واحد الصفه ديال كولور ديال اللون. شوفوا لاحظوا معايا. بالنسبه مثلا غادي نقول اون شوميز فيرت، راه كيدار لاكورد، كيكون عندي كلمه وحده ولاكورد. ملي كتكون عندي جمله فيها كولور فهي ما كتاكورداش. دونك لي كولور نو ساكورد ني ان جونغ ني ان نومبر. شوفوا الامثله. عطيت امثله هنايا ديال ادجيكتيف دو كولور كومبوزي يعني مركبه فيها جوج. دونك دي مونطو فير فونسي، دونك فير لون وفونسي يعني فونسي هو اخضر غامق. تفهمنا؟ يعني لاحظوا معايا عندي هنا لو نو في البلوريال، ولكن لي دو ادجيكتيف دونك هادو كيتسماو ادجيكتيف كومبوزي مركبين. شكي يعني مركبين؟ شكي يعني مركبين؟ هي فيهم جوج ديال لي نو. دونك دي مونطو فير فونسي ما كيتاكورداوش. دي بول جون بال، دونك دي بول لاحظوا معايا عندي لو نو اون بلوريال ولكن ما غاديش ناكوردي. جون بال يعني جون اصفر شاحب. دي جوب بلو فيف، دونك دي جوب لي جوب لاحظوا معايا راه هي فيمينان بلوريال. فيمينان بلوريال راني مؤنث بلوريال، خاصنا نديرو او اس ولكن ما غاديش نديرو. علاش؟ حيت عندي هنايا دي عندي كولور كومبوزي ازرق فيف فاتح. فهمنا؟ دونك ما غاديش يكون لاكور. مي كاينين دي زيكسيبسيون اللي هي استثناءات. الا لقيتو غوز موف اكارلات فوف فيرمي فهادو كيدار لهم لاكور. يعني غوز الا كانوا دي فلور لاحظوا معايا دي فلور، غنبدل الماركر دي فلور غوز. دونك هنا نزيد اس. علاش؟ حيت عندي فلور باس. داكوغ؟
موف كذلك دي فولار. دونك دي فولار موف ونزيد اس في الاخر حيت هنا غادي دونك لادجيكتيف ساكورد. داكوغ. دونك بهذا كنكون ساليت الفيديو ديال لاكورد دو لادجيكتيف كاليفيكاتيف. ردوا البال مزيان، هاد 3 كا مهمين بزاف يقدروا يتحطوا لكم. الى حسيتوا براسكم باقي ما فاهمينش الدرس نقدر نعمل لكم فيديو فيه غير التمارين. دونك نتلاقاو في فيديوهات مقبله ان شاء الله. دمتم على خير.